وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. بسم الله لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن ويهب لمن يشاء الذكور أو وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان عليك الله يفتح عليك ما شاء الله. سبحان الله. ولكن
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وكذلك ألا
بسم الله الرحمن وهو الذي وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيل يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون فسوف يعلمون وقيل يا رب قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون
صدق الله العظيم.